حكمة اليوم تقول: البعض يراك نظيفا فيبتعد عنك بحثا عن قمامة تحتويهم. السلام عليكم، نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير على خير وصحتكم لاباس. مرحبا بكم في قناتي اللي هي قناتكم، قناة لمسة وتدابير. اللهم صل وسلم على الحبيب المصطفى، صلوا عليه وسلموا تسليما. بسم الله وعلى بركة الله. كما ظهر لكم في اول فيديو، حضرت معكم وصفة من وصفات عيد الأضحى. كل سنة وأنتم بألف خير يا رب العالمين، ينعاد عليكم بالصحة والهنا والربح والسعادة يا رب. واش فيها هذا الوصفة؟ فيها أطراف اللحم اللي عندك، حبيتي من ال gigot، حبيتي من الكتف، حبيتي les côtelettes، كيما تحبي. أنا اخترت les côtelettes. واش ندير؟ راني نبضع فيه باش ندير له la marinade، كيما راكم تشوفوا. نبضعو نديرو في الاخر في ال récipient. قبل ما نديرو في ال récipient نتاعي ندير فيه la marinade، من بعد ندخلها فيه مليح ونخليه يرتاح على الاقل نص ساعة. ندير كيما راكم تشوفوا عصره نتاع قارص، نص حبه عصرتها نتاع ليمون القارص، نحي النواة تاع القارص، العفو درت حبه مش نص لانه اللحم راه quantité مليحة ماهوش شوية. ندير عصير حبه نتاع قارص كيما راكم تشوفوا، ندير التوابل ايضا، ندير الزيت كما راكم تشوفوا. هذه الزيت راني ندير فيها، ندير شوية زيت قيمة واحد زوج مغارف 3 هكاك، نديرها على الليمون تاعي القارص. ندير la margarine كما راكم تشوفوا، راح ندير la margarine كما راكم تشوفوا. درت مغرف ونص تاع la margarine، تاع المارغرين تعاونوا به تعطيه هذاك الاحمرار. ندير فصوص الثوم كما راكم تشوفوا، خليتها على حالها فصوص الثوم كما راكم تشوفوا فيها. ومن بعد ندير الملح كما قلت لكم، التوابل، ندير الملح، ندير فلفل اسود، ندير الكمون. دوك ندير امامكم حبيباتي تشوفوا كامل التوابل اللي راح نديرها. هذا الفلفل الاسود، ندير الكمون العكري، هذا الحلو بابريكا، فلفل عكري حلو درت قيمة مغرف كما راكم تشوفوا تاع الشاي هذيك الكبيرة. ندير الكركم، الكركم يعطيه ذوق ولا أروع كما راكم تشوفوا حبيباتي. ومن بعد واش نزيد ندير؟ نزيد ندير الكمون يعطيه ذوق هايل الكمون. ندير الزعتر، العفو، الزعترة نديرها كما راكم تشوفوا، نديرها نحتتها ثاني. تقدروا ديروا له حتى الشيح، كاين اللي يديروا له الشيح ايضا، الشيح ثاني مليح كي ديروه في اللحم. ندير la moutarde كيما الطماطم المصبره، العفو، ندير مغرف صغيرة تاع طماطم مصبره. نخلط المكونات تاعي، ما درتش la moutarde، نسيت، ما فيهاش la moutarde هذا الوصفة، فيها طماطم مصبره. دوكا واش ندير؟ نماريني اللحم نتاعي كما راكم تشوفوا، نديرو في la marinade هذه، ندخلها فيه مليح la marinade هذه، ندخلها وندير فصوص الثوم داخل هذوك الفتوحات اللي درتها في اللحم نتاعي. شوفوا نوجد، راني شمخت، نسيت باش نوجد قبل ما نخلط اللحم، باش نوجد le papier cuisson، ورق الطهي، شمخته ومن بعد درته فتحته شمخته في تحت الروبيني عادي وعصرته، ونحط فيه اطراف اللحم نتاعي كما راكم تشوفوا. شوفوا انا خليته ارتاح باش طيبته، خليته ارتاح مليح باش طيبته. شوفوا حبيباتي خليته ارتاح، ومن بعد واحد النص ساعة هكاك في الثلاجة. ومن بعد كنت قلت لكم مشمخة. Papier cuisson تاعي اللي هو ورق الطهي، شمختو مليح مليح ومن بعد عصرته، وراني درت زوج ورق انايا هنايا في السنيوه نتاعي باش العصاره هذيك تاع اللحم كي يكون يطيب ما تخرجش منه. ندير هذيك la marinade كامل، ندير هذاك l'excès هذاك اللي فضلت تاع la sauce هذيك، نديرها فوق اللحم كما راكم تشوفوا. ومن بعد واش ندير؟ ندير شرائح البصل مع شرائح الفلفل، درت شرائح الفلفل حار مع شرائح البصل كما راكم تشوفوا، درتهم من الفوق. ومن بعد ندير وريقة الرند، يجي فيه يعطيه واحد الرائحة هايلة هايلة هايلة، صدقوني وصفة ولا أروع. درتها أنا مع خضار sautée مشكلة، درت موشطو، درت القرعة، ودرت البطاطا، ودرت الجزر الزرودية اللي هي الخيزو، كاين اللي يقولها اخواننا المغاربة يقولوا لها الخيزو. ودوكا واش ندير؟ نجيب نزيد نغطي اللحم نتاعي مليح، ومن بعد نديرلو papier aluminium، نديرلو ال papier aluminium نغلفو كامل. شوفوا كيفاش غلفتو، غلفتو كامل، دوبليتلو ال papier aluminium باش العصاره هذيك تاع الاخر تقعد فيه. شوفوا طيبته على 200 درجه في الفرن، ومن بعد كي بدا يطيب نقصتلو في الفرن، ودرت كيما راكم تشوفوا خضار sautée، ديكوريتها بزوج بنصاص تاع القارص اللي هي الليمون والمعدنوس ودوائر البصل كيما راكم تشوفوا، مع شوية سلطة خضراء فقط مع البصل، وشوية dessert. خير وبركة، نعمة دايمة يا رب العالمين. ونقول لكم شهيتكم في الجنة حبيباتي. نتمنى إن شاء الله كنت خفيفة ظريفة عليكم، وهذا الوصفة إن شاء الله تعتمدوها. راه شهر العيد فيه الخير فيه اللحم، تقدروا تجربوا هذه الوصفة واعطوني رايكم فيها، ولا تنسونا ب comment محفز، الضغط على زر ليصلكم جديدي، وال partage اللي هو النشر مع الأحباب والأصحاب. في آخر المطاف ما عساي أن أقول لكم إلا دمتم في رعاية الله وحفظه، مع وصفة جديدة بإذن الله تعالى. ما تنساوش تضغطوا على عنوان الفيديو، يخرج لكم صندوق الوصف، تصيبوا الوصفة مكتوبة بالتفصيل الممل. نقول لكم الله يفارقنا بلا ذنوب، وعيدكم مبارك سعيد. سلام.